يمثل ايه؟ اللي حصل له ري ابزوربشن. واضحه؟ عشان كده بقدر احسب الصوديوم اللي بيحصل له عمليه ري ابزوربشن. 99% or even 100% of sodium is absorbed. الاكسكريشن ريت في اليوم تتراوح بين 1 ملي ايكوفالنت بير داي من ال 25,000 اللي برشحهم. اوكي؟ اون لو سولت دايت، يعني واحد مظبط نفسه وما بياكلش ملح كتير. up to 99% من 1 ملي ايكوفالنت بير داي لغايه ممكن يوصل الاكسكريشن بير داي الى مثلا 100 ملي ايكوفالنت بير داي. Most of the sodium therefore is reabsorbed. مفيش حاجه اسمها sodium secretion. Sodium is only filtered and reabsorbed. There is no sodium secretion. واضح يا جماعه؟ يبقى الصوديوم بيترشح معظمه بيرجع للدم. الصوديوم reabsorption زي ما قلت لكم المره اللي فاتت is an active process. active process في معظم الرينال تيبيولز، الاجزاء بتاعت الرينال تيبيول ما عدا حته واحده بس الصوديوم ابسوربشن بيبقى فيها باسيف. باسيف فين؟ في الجزء اللي هو ثين. احنا فاكرين اللوب قلنا الرينال تيبيول معموله من بروكسيمال تيبيول ولوب وديستال تيبيول كولكتنج داكت. اللوب معمول من ايه؟ ثين ديسندنج، ثين اسندنج اند ثيك اسندنج، يعني اسندنج ثين وثيك. الجزء اللي هو اونلي بيبقى فيه باسيف صوديوم ابزوربشن هو الثين اسندنج ليمب. ثين اسندنج ليمب. الثين الاسندنج ليمب ما بيحصلش فيه صوديوم ابزوربشن خالص. سوليوت انفيرمبل، يعني فقط بيرمبل للميه. معايا؟ ليه؟ in the thin descending length there is no transporter for sodium. مفيش الترانسبورتر اللي ينقل الصوديوم. مفيش التشانلز اللي ممكن يتحرك من خلالها الصوديوم. Therefore, lack of the transporters of sodium in the thin descending level and the lack of the channels of sodium will lead to impermeability to sodium. يبقى الثين descending level ما بيحصلش فيه reabsorption. يبقى اذا الصوديوم ابزوربشن بيحصل في كل اجزاء الرينال تيبيول اكسبت ثين descending level. كل اللي نازل ده ما بيحصلش فيه. ليه؟ لان ما فيش لا في ترانسبورتر ولا في عندي صوديوم تشانلز. صوديوم ابزوربشن از اكتف في الاجزاء اللي بيحصل فيها ابزوربشن اكسبت ثين ascending level. رايت؟ طيب الصوديوم ابزوربشن causes or results in reabsorption of most of the solutes in the tubular fluid. يعني خلاص سميت الفلويد اللي موجود في التيوبول اسمه ايه؟ tubular fluid. معايا؟ كل المواد اللي موجوده في التيوبولار فلويد بتتبع من الصوديوم، يا اما secondary active يا اما باي diffusion. secondary active الجلوكوز والصوديوم والفوسفيت واللاكتات، كل الحاجات دي secondary active. diffusion زي الكلورايد مش كده؟ اوزموزس زي مين؟ الووتر والووتر ابزوربشن بالاوزموز ده باسيف. يبقى اذا معظم المواد اللي موجوده في التيوبولار فلويد بيحصل لها ري ابزوربشن باي سكندري اكتيف ترانسبورت اور باي ديفيوجن اور باي اوزموزس. واضح يا جماعه؟ ده بالنسبه لايه؟ اهميه الصوديوم ابزوربشن. وبالتالي الصوديوم ابزوربشن ده بيسبب لي الصوديوم جلوكوز ري ابزوربشن كومبليت ابزوربشن للجلوكوز، كومبليت ابزوربشن للامينو اسيد. right? Reabsorption of bicarbonate اللي حصل لها فلتريشن. معظم البايكربونات اللي حصل لها فلتريشن بترجع تاني للدم. برضه من الارقام السهله اللي انا عايزكم تعرفوها، تركيز البايكربونات في الدم كام؟ 22 28. في ارقام على فكره لازم تبقوا يعني طالما انت خطيت خطوه داخل جدار كليه الطب لازم تكون حافظها. بس انا ولا تكون حافظها. البايكربونات في الدم كام؟ 25 الايكوفالنت. لا طب تبقى لازم حاضر. اللتر فيه 25 في اليوم بيترشح كام لتر؟ 180. يبقى كميه البايكربونات اللي بتترشح قد ايه؟ 180 في 25 تطلع 4500 ملي ايكوفالنت من البايكربونات اللي بتترشح في اليوم. كلها بترجع تاني للدم. واللي بيرجعها للدم مين؟ الصوديوم ريابزوربشن.
وقاعده عامه في كل جسمنا، كل بايكربونات يحصل له ريابزوربشن يقابله هيدروجين سكريشن. دي جنرال برنسبل، مبدا عام ان فور ايتش هيدروجين اين سكريتد، احنا بنتكلم في الكدني، يبقى باي ذا رينال تيوبيول 1 بايكربونات از ادد تو ذا بلاد. سهله؟ في الاستومك لما هتيجي تدرسوا الجي اي تي ان شاء الله، ان كل اتش سي ال بتكون وحده بايكربونات ادد على البلاد. يبقى فور bicarbonate reabsorption results in secretion of a hydrogen ion. يبقى شوف الصوديوم سبب ايه؟ reabsorption للجلوكوز والامينو اسيدز والاورجانيك اسيدز، والبايكربونات reabsorption والكلورايد reabsorption وهيدروجين secretion. مهم جدا الصوديوم reabsorption. معايا؟ الريابزوربشن اوف صوديوم عشان كده utilizes 90% of the energy consumed by the kidney. معظم الانرجي consumed by the kidney is used for sodium transport. Sodium reabsorption is coupled with reabsorption of glucose, amino acids, and chloride, reabsorption of water زي ما شفنا yesterday, secretion of potassium في الديستال تيوبيول، ودي خدتوها في الاندوستيرون. Sodium reabsorption is coupled مع مين؟ مع البوتاسيوم سكريشن، عشان تسبب لي كمان بوتاسيوم سكريشن. يبقى مهم للبوتاسيوم هوميوستاسيس. بايكربونات ريابزوربشن اند هيدروجين سكريشن، وقاعده عامه كل وحده هيدروجين يحصل لها سكريشن، وحده بايكربونات يحصل لها ايه؟ ريابزوربشن. واضح؟ صوديوم ريابزوربشن في ال different segments of the renal tube. Most of sodium reabsorption بيحصل في البروكسيمال كونفوليوتد. 65%. طبعا الارقام ديت يمكن مختلفه شويه عن اللي موجوده عندك في الكتاب، لكن في البروكسيمال كونفوليوتد تيوب دي عباره عن البومنز كبسول، معظم السوديوم ريابزوربشن بيحصل هنا 65% هنا، وانا نازل هنا في الديسندنج جلاند قلنا الجزء دوت مفيش فيه ايه؟ صوديوم ريابزوربشن، وانا طالع هنا في الاسندنج جلاند 25% من الصوديوم بيحصل له ريابزوربشن سواء كان في الثين او في الثيك. في الديستال كونفوليوتد تيوب كولكتنج داكت بيحصل ريابزوربشن لحوالي 9% الى 10% يعني كومبليت. الديستال تيوب كولكتنج داكت. واضح؟ موست اوف سوديوم ريابزوربشن بيحصل فين؟ في البروكسيمال كونفوليوتد تيوب. 65% reabsorption في البروكسيمال كونفوليوتد. يبقى most of sodium reabsorption occurs in the proximal tubule لانها long. الكاباسيتي بتاعتها للترانسبورت is strong. Transport system is strong. وقلنا رغم ان الصوديوم reabsorption is active transport in the proximal tubule, it does not show transport maximum. Does not show transport maximum. ليه؟ لأن ال ATP activity at the basolateral border is strong. وبالتالي الديفيوجن عند اللومينال بوردر بيبقى سهل. لأن البامب قوية فبتضخ كمية كبيرة من الصوديوم. قوية جدا بحيث إن بتكسيد الريت اوف ديفيوجن. يعني قوية جدا بحيث إن إيه؟ أي صوديوم موجود هيحصل له ريابزوربشن. في البروكسيمال تيوب الصوديوم ريابزوربشن زي ما قلت 65% بيحصل له ريابزوربشن فين؟ في البروكسيمال تيوب باي اكتيف ترانسبورت ميكانيزم. برايمري اكتيف ترانسبورت فين؟ عند البيزولاترال بوردر، لكن عند اللومينال بوردر از ديفيوجن، لكنه فاسيليتيتد باي ا كارير يبقى فاسيليتيتد ديفيوجن. الصوديوم ريابزوربشن في البروكسيمال كونفوليوتد تيوب هنقسمه الى جزئيتين. ايرلي بارت للبروكسيمال تيوب والليت بارت اوف ذا ديستال تيوب. في الايرلي بارت اوف الصوديوم في البروكسيمال تيوب الصوديوم ريابزوربشن بيسبب الريابزوربشن بتاع الجلوكوز والامينو اسيدز والفوسفيتس اللي هي الاورجانيك فوسفيتس، الفوسفيت، السكريت اللي موجودين في الفلتر، اللاكتيت. ده فين؟ في الايرلي بارت. عشان كده لو خدت العينه من الفلويد اللي سايب الايرلي بارت في البروكسيمال تيوبيول لا ما الاقيش فيه في نهايه البروكسيمال تيوبيول في الايرلي بارت لا جلوكوز ولا امينو اسيدز ولا المجموعه دي. بيحصل لهم سكندري اكتيف ترانسبورت مع مين؟ مع الصوديوم. شوفوا الجلوكوز رغم ان هو كتير لكن بيحصل له ابزوربشن فين؟ في الجزء الاولاني من البروكسيمال كونفوليوتد تيوبيول. مش في كل البروكسيمال، في الايرلي بارت اوف ذا بروكسيمال كونفوليوتد تيوبيول.
واضح؟ باي سكند رياكتيف ترانسبورت اللي احنا شرحناه قبل كده. طيب الليد بارت الصوديوم ري ابزوربشن بيبقى مع الكلورايد في صوره صوديوم كلورايد. ليه؟ لان البيكربونات بيكون حصل لها برضه ري ابزوربشن في الايرلي بارت. يبقى في الايرلي بارت الصوديوم ري ابزوربشن سبب لي الري ابزوربشن بتاع الجلوكوز والامينو اسيدز والفوسفيتس واللاكتيتس والسيتريتس ده في الايرلي بارت، وري ابزوربشن للبيكربونات. ولما قلت ري ابزوربشن للبيكربونات يبقى ايه؟ سيجريشن فانكشن. لازم تحطها قاعده كده ان يور مايند. هنا الدياجرام ده موجود عندك في الكتاب برضه، بيوريك الصوديوم ري ابزوربشن عند البيزو لاترال بوردر. هنا بيبقى اكتف صوديوم بوتاسيوم بامب. يبتدي الصوديوم يدخل هنا نتيجه حاجتين، ايه هما؟ كونسنتريشن جريدينت والكتريكال جريدينت. يدخل الصوديوم خد معاه جلوكوز، خد معاه امينو اسيدز. خد بالك الكارير اللي دخل معاه جلوكوز غير الكارير اللي دخل فيه الامينو اسيد، غير الكارير اللي بيدخل بيه الفوسفات واللاكتيت والستريت. الصوديوم ري ابزوربشن هنا سبب لي هيدروجين ايه؟ سكريشن. حط بين قوسين بايكربونات ايه؟ ري ابزوربشن. معايا؟ يبقى شوف ده في الايه؟ في الايرلي بارت. Co-transport account for the early part, the absorption of all the filtered glucose and amino acid. The counter transport الصوديوم مع مين؟ مع الهيدروجين. Hydrogen secretion is accompanied by bicarbonate absorption. خدوا بالكم البايكربونات absorption دوت دي حكايه ان ما بيحصلوش ابزوربشن البايكربونات اللي اترشحت بذاتها. not the filtered bicarbonate is the bicarbonate that is reabsorbed. ليه؟ البايكربونات اللي اترشحت اللي موجوده عندي في الفلترت هنا، خد بالك ده الليونال بوردر زي ما انت شايف كده، ودي البيزو لاترال بوردر. ماشي يا جماعه؟ البايكربونات ديت اللي موجوده في الفلترت ما تقدرش تعدي من البريك. الممبرين البوردر ديت امبيرمابل للبايكربونات. امبيرمابل يعني البايكربونات مش هتعدي. رايت؟ طب انا عايز الاقي البايكربونات جوه السيل في ماشين بتصنع لي بايكربونات من الكربون دايوكسيد اللي موجود والووتر. والرياكشن اللي انتوا عارفينه ايه؟ البايكربونيك انهيدريز يكون لي H2CO3 الكربونيك اسيد. البايكربونات تيجي هنا كده ناحيه البيزل بوردر والهيدروجين يجي هنا. الهيدروجين يبقى اكسشينجد مع مين؟ مع الصوديوم كاونتر ترانسبورت. معايا؟ الاثنين رياكت مع بعض يعملوا ايه؟ كربونيك اسيد. البوردر اللي هنا في البروكسيمال تيبيول وبس، مش بقيه اللوب بقى، مش بقيه التيبيول. في البروكسيمال تيبيول بس هنا موجود انذر كربونيك انهيدريز غير اللي موجود جوه هنا، يعني موجود في اليومينال بوردر هنا. بيفكك لي الكربونيك اسيد لميه وكربون دايوكسيد. الكربون دايوكسيد يدخل عشان يمشي في الطريق اللي هو يكون لي بايكربونات. كأن البايكربونات اللي حصل لها ابزوربشن دي مش هي البايكربونات اللي فاتت. سيمبلي لان الممبرين ده امبيرمابل لمين؟ للبايكربونات. فاذا السيل بتبتدي تصنع لي بايكربونات. في هنا بامبر الحقيقه الصوديوم بيحصل له ري ابزوربشن في البامبر الاكستشينج مع مين؟ مع مين هنا المفروض؟ البوتاسيوم. هي حط بالها البوتاسيوم. افتكر انها موجوده عندكم في الكتاب تكون صح. الصوديوم ري ابزوربشن is coupled with co-transport of glucose. الصوديوم بوتاسيوم بامب اللي موجوده الفيزو لاترال بوردر مظبوطه هنا، تخلي الصوديوم يحصل له ديفيوجن عند اللونال بوردر coupled with sodium glucose reabsorption by sodium glucose transporter. الجلوكوز دخل بعد كده بيحصل له ديفيوجن الى الانترستيشن بواسطه انذر ترانسبورتر للجلوكوز مخصوص مش مع الصوديوم اللي هو جلوكوز ترانسبورتر تايب 2. واضح يا جماعه؟ ده فين الكلام ده كله؟ في الايرلي بارت اوف ذا بروكسيمال. في الميد بارت الصوديوم يدخل مع الكلورايد.
كلورايد انا المره اللي فاتت قلت لكم بيدخل ازاي؟ بره السيلولر. خدوا بالكم من النقطه الصغيره دي عشان دي بتبقى سيتويشن لاسئله الام سي كيو تبين لك مدى دقه القرايه بتاعتك. في الليل بارت اوف ذا ديستنت بروكسيمال تيبيول الصوديوم ريابزوربشن از كابلد ويز كلورايد لان معظم البيكربونات بتكون خلصت. شوف قد ايه البيكربونات بيحصل له تتريشن يرجع كله تاني للدم. وده على فكره بروتكشن للجسم اجينست اسيدوسيس. اجينست ايه؟ اسيدوسيس. ليه؟ لان البيكربونات اللي بنسميها الكالي ريزيرف. الكالي ريزيرف لو قلت البيكربونات في الدم يحصل على طول اسيدوسيس. عشان كده البيكربونات في absorption في البروكسيمال تيبيول is one of the mechanisms by which the kidney conserves bicarbonate and prevents changing the pH. لما نيجي ندرس الرول اوف كيدني اسيد ديسبالانس اول حاجه reabsorption of the filter of bicarbonate لان الكميه اللي بتترشح رهيبه 4500 مللي ايكوفالنت بير داي وعرفنا حسابها ازاي كلها بترجع تاني للدم لان دي اسمها الكالي ريزيرف. غير الكدني كمان بعد كده دورها الاهم كمان هتصنع لي نيو بايكربونات. لان في حياتنا لما الاكل بيحصل له اوكسيديشن بيدي اسيدز. الاسيدز دي هتضاف على مين؟ على البلاد. هتتفاعل مع مين؟ مع البايكربونات. يبقى البايكربونات ايه؟ هتقل. الكدني بقى تصنع الجديد بقى مش رجعت اللي كان موجود لا ده كمان صنعت نيو بايكربونات. ها؟ يبقى الكدني شوف دورها مهم ازاي؟ ريابزورب كل الفلتر بايكربونات. نمبر 2 انها بتصنع نيو بايكربونات، ريجنريت نيو بايكربونات. اوكي؟ لوبوفيل. In the thin cell gland قد ايه من الصوديوم بيحصل له ريابزوربشن؟ برافو عليك. نو صوديوم ريابزوربشن. ليه؟ لان مفيش لا ترانسبورتر ولا تشانلز تنقل الصوديوم. الجزء ده اونلي فيرمابل للووتر يعني هايلي فيرمابل تو ووتر. ايه فيرمابل تو سولت او سوليوت صعب. شوف رغم ان ده ثين ديسندنج وثين اسندنج الاثنين هيستولوجيكالي ذا سيم لكن واحد منهم نفذ للميه والثاني نفذ للصوديوم. ها؟ الديسندنج فيرمابل للووتر. الثين اسندنج فيرمابل للصوت. شوف عظمه ربنا سبحانه وتعالى الاثنين زي بعض في الشكل زي بعض لكن في الوظيفه مختلفين. واحد فيرمابل للووتر ده سن للسنج واحد فيرمابل للصوت ثين اسندنج. الاثنين هتقول لي زي بعض بس ده بالامر بينفذ كذا وده بالامر ايه بينفذ المهمه بتاعته. لما الفلويد اللي نازل في السنج ده تطلع منه ميه تركيز الصوت جوه هيزيد. طب وانا طالع الصوت بقى تركيزه عالي يبتدي الصوت يطلع من جوه لبره في الثين اسندنج بالديفيوجن. اللي ساعد على كده مين؟ السندنج دايما هو اللي ساعد في كده ان ركز لي الملح جوه بامتصاص الميه فوانا طالع الملح بقى جوه عالي يبتدي يحصل له ديفيوجن للميه. ودي الحته بتوفر جزء من الطاقه على الرينال تيبيول بس يبقى كأن السندنج والاسندنج دول بيلعبوا مع بعض. واحد بيابزورب الميه عشان يركز الملح جوه وانا طالع الملح يطلع بره. الثاني ايه؟ السندنج. ساعة ما دخلت الثيك السندنج القصه مختلفه. اصبح الصوديوم ريابزوربشن مره ثانيه اكتف ترانسبورت. اكتف ترانسبورت. يبقى اذا اللوبوفيليك ذا ثين اسندنج صوديوم كلورايد ديفيوزز باسيفلي. ايه سبب الديفيوجن؟ كونسنتريشن. ومين اللي عمل الكونسنتريشن؟ ثين السيلفير. طيب يبقى ثين اسندنج ريم اوف ذا لوبوفيليك از انفيرمابل تو يبقى الصوديوم بيطلع بره نتيجه الايه؟ ديفيوجن جريدينت. واضح يا جماعه؟ يبقى ثين ديسندنج خروج ميه. ثين اسندنج خروج ميه. الثين ديسندنج فيرمابل الميه انفيرمابل تو صوديوم. ثين اسندنج فيرمابل الصوت انفيرمابل الميه. عكس بعض بعكس بعض لكن بيساعدوا بعض. بيساعدوا بعض بيكملوا بعض في الوظيفه. يعني مش شرط الاختلاف بيؤدي الى ان هم يبقوا انتاجونستي بالعكس ده بيكملوا بعض في ايه؟ 25% زي ما قلت لكم الصوت اللي بيحصل له ابروبشن فين في اللوب نسبه كبيره جدا. الصوديوم ابزوربشن في اللوب
ترانسبورت سيستم مخصوص ليه. سيستم يختلف عن البروكسيمال تيوب، بس بيعتمد على الصوديوم بوتاسيوم بامب برضه. هي البدايه الصوديوم بوتاسيوم بامب. الصوديوم بوتاسيوم بامب عند البيزو لاترال بوردر بتخرج الصوديوم بتدخل البوتاسيوم، اكسترود صوديوم اوت، بوتاسيوم ايه؟ ان. طبعا العمليه ديت اكتف ترانسبورت فيها ايه؟ هنا خد بالك بقى في هنا ايه؟ الترانسبورتر ليه خواص معينه. كو ترانسبورتر يعني هينقل صوديوم، كارث صوديوم بوتاسيوم الاثنين في اتجاه واحد مع بعض عكس الديستنت تريبيولو كولكتنج ده، واثنين كلورايد، واحده صوديوم مع واحده كلورايد، واحده بوتاسيوم مع واحده كلورايد. يبقى البوتاسيوم ايه؟ دخل جوه هنا، والصوديوم يحصل له ايه؟ طمن بقى. صح؟ البوتاسيوم تركيزه جوه يزيد. البوتاسيوم خد بالك شوف السهم ايه؟ اللاين رايزنج بوتاسيوم كونسنتريشن ليه؟ جاي لي من البامب وجاي لي من الترانسبورتر ده. يبقى الكونسنتريشن اوف بوتاسيوم انسايد ويل رايز. رايت؟ يبتدي البوتاسيوم يحصل له وات از كولد باك ديفيوجن. باك ديفيوجن. وخدوا بالكم في مصطلحات هنا ممكن تخش بعضين، زي فاكرين التيوبولو جلوبيرال فيدباك؟ في مصطلح ثاني هنتكلم عليه الصوديوم قريب منه بس يختلف عنه كومبليتلي. هنا البوتاسيوم يحصل له باك ديفيوجن. باك ديفيوجن يعني يرجع تاني. ديفيوجن ليه؟ لان تركيزه جوه عالي يرجع للفلويد هنا. واضح؟ ايه اللي خلاه يحصل له يعمل ديفيوجن؟ لان تركيزه جوه بقى عالي. لانه جاي لي من البامب وجاي لي مع الصوديوم. يبتدي البوتاسيوم يحصل له باك ديفيوجن. الباك ديفيوجن ده ليه فايدتين. ليه تو فانكشنز. اللي بيخلي لي البامب الترانسبورتر ده يكون شغال. خد بالك الترانسبورتر ده ينقل مين؟ صوديوم مع مين؟ بوتاسيوم. مين اكتر في التركيز اللي يبقى في التيوبولار فلويد؟ الصوديوم ولا البوتاسيوم؟ اللي في الفلويد. الصوديوم 145. البوتاسيوم كام في البلازما؟ 5 مللي ايكوفالنت كتير بير لتر. يبقى بالنسبه للصوديوم قليل جدا. يعني بعد 5 نقلات البامب الترانسبورتر ده يبطل. لانه لازم ياخد صوديوم مع مين؟ بوتاسيوم. لو ما وفرتلوش بوتاسيوم هيبطل ينقل صوديوم، فالبوتاسيوم بيرجع له عشان ايه؟ يدخله الى جوه. يبقى الهدف منه بقى نقل مين؟ نقل الصوديوم. بعدين السبب الثاني ان نتيجه ان البوتاسيوم يحصل له باك ديفيوجن. شوف المصطلح ولا ايه؟ باك ديفيوجن. يرجع بعمليه الديفيوجن من خلال الشانلز. هنا في شانلز مخصوصه ليه؟ يبقى البوتنشال هنا جوه الفلويد بما ان البوتاسيوم بوزيتيف يبقى البوتنشال هنا ايه؟ بوزيتيف. يبقى هنا اصبح بوزيتيف. البوزيتيفيتي ديت تدفع لي بعض الايونز اللي هي بوزيتيف بره سيلولر خلال التايت جانكشنز. يعني تزق لي حاجات بوزيتيف موجوده في التيوبولار فلويد ترميها على الانترستيشن. ايه البوزيتيف اللي موجود في التيوبولار فلويد؟ اولهم الصوديوم، يبقى اقل صوديوم كمان. يليهم الكالسيوم والمغنيسيوم. الكالسيوم بوزيتيف والمغنيسيوم بوزيتيف، فيحصل ريبارشن بالبوزيتيفيتي بتاعت البوتنشال بتاعت التيوبولار فلويد، يدفع لي البوزيتيف تشارجز بارتيكلز ديت يوصلها لي الى الانترستيشن. يبقى خد بالك يبقى الباك ديفيوجن ليه كام فانكشن؟ 2 functions. To maintain the cold transporter activity. Number 2, the positivity of this back diffusion causes repulsion of the positive charge ions اللي موجوده في التيوبولار فلويد بره السيلولار. يبقى العمليه ايه؟ عمال ارمي على الانترستيشن ايه؟ املاح، صوديوم وبوتاسيوم وكلورايد وكالسيوم ومغنيسيوم. رايت؟ ايه الهدف من ده؟ الهدف من ده ان يخلي تركيز الانترستيشن عالي. ليه؟ عشان امتصاص الميه.
والكولكتيف داكت والفلويد نازل فيها لما التركيز بره يبقى عالي ويبقى في عندي الاي دي اتش يفتح الشانلز الميه تطلع له. يبقى كل ده تجهيز لمين؟ للري ابسوربشن بتاع الووتر والكونسنتريشن اوف يور. يبقى الاوزمولاريتي العاليه ديت مطلوبه عشان تعمل ايه؟ ري ابسوربشن ده. يبقى في الثيك اسينيك جلاند هقول القصه تاني. عندي صوديوم بوتاسيوم ايه؟ بامب اكتيفيتي. الصوديوم يحصل له ديفيوجن او ترانسبورتر بين الصوديوم والبوتاسيوم والاثنين كلورايد. البوتاسيوم اللي دخل بيزيد الكونسنتريشن، البوتاسيوم اللي دخل يبتدي يحصل له باك ديفيوجن من خلال الشانلز، يخلي هنا بوزيتيف، يعمل لي ريبالشن لبوزيتيف تشارجد بارتيكلز باراسيلولارز الى انكلودنج الكالسيوم والمغنيسيوم والبوتاسيوم، ايفن الصوديوم بيحصل له ريبالشن برضه يخش هنا. اوكي؟ ده بنسميه باك ديفيوجن. الباك ديفيوجن الفايده الثانيه بتاعته انه بيخلي لي البامب دي تستمر لان نسبه الصوديوم اكتر من البوتاسيوم عشان اضمن ان البامب دي تبقى مستمره. واضحه يا جماعه؟ بعض الناس بتتولد ما عندهاش الكو ترانسبورتر ده. الكو ترانسبورتر ده عباره عن ايه؟ اي ترانسبورتر عباره عن ايه؟ الكيميكال ستراكشر بتاعه عباره عن ايه؟ بروتين. فيري جود. واي بروتين بيعمل اللي بيديله الاوردر للتصنيع ايه؟ جينز. لو في جينيتك ديفكت يبقى الكو ترانسبورتر ده ما يتصنعش. رايت؟ الكو ترانسبورتر ما يتصنعش. يبقى اذا نسبه من 25% من الملح اللي واصل للسن جلاند دوت مش هيحصل له ابزوربشن. يبقى الجسم يفقد ايه؟ الصوديوم ويفقد البوتاسيوم. مش هيحصل ابزوربشن ده، ينزل الصوديوم وينزل البوتاسيوم والكلور. يبقى الجسم عمال يفقد ملح. يبقى ده اسمه سولت لوزنج. سولت لوزنج، فقد للملح. السولت لما بقول سولت بالفسيولوجي معناها الصوديوم اساسا. سولت لوزنج. مع كمان البوتاسيوم. البوتاسيوم يبتدي يحصل له لوس، يبقى يحصل هايبو كاليميا. يبقى البوتاسيوم يقل في الدم، يحصل هايبوكاليميا. انا قلت لك رجوع البوتاسيوم ده بيعمل ايه؟ بيساعد على ري ابزوربشن لمين؟ للكالسيوم. فالكالسيوم يحصل له لوس في اليورين، يحصل هايبر كالسيوريا. هايبر كالسيوريا، زياده الكالسيوم لوس في اليورين. معايا؟ نتيجه كده بيحصل ميتابوليك تشينج في البي اتش. البي اتش تبقى الكالاين. الكالاين يحصل ميتابوليك الكالوزس. ودي عايزه اكسبلانيشن بقى. ايه الاكسبلانيشن بتاعها؟ يبقى خد بالك هذا المرض مجموعه اعراض. دايما مجموعه اعراض في الطب بنقول عليها سندروم. بنقول عليها ايه؟ سندروم. اللي اكتشف هذا السندروم اسمه بارتر، فسموه بارتر ايه؟ سندروم. بارتر سندروم. يبقى سبب البارتر سندروم ايه؟ سببه ديفكت في الكو ترانسبورتر اللي بينقل الصوديوم والبوتاسيوم والكلورايد في الثيك اسندنج ليفل. يحصل سولت لوس، صوديوم وبوتاسيوم وكلورايد، يبقى سولت لوسنج سندروم. بيحصل هايبوكاليميا نتيجه لوس للبوتاسيوم. معايا؟ يبقى يحصل هايبوكاليميا، يحصل الكالوزيس، ميتابوليك الكالوزيس وهايبر كالسيوم. اقول لكم سبب الكالوزيس. البوتاسيوم لما بيقل في الدم، البوتاسيوم يقل في الدم، مين في جسمنا يقدر يضيف لي البوتاسيوم بدل البوتاسيوم اللي ناقص؟ البوتاسيوم اساسا موجود في ايه؟ برافو عليك. انترا سيلولر. فيري جود. يبتدي البوتاسيوم يطلع من ايه؟ من الخلايا البطن عشان يحافظ على البوتاسيوم. البوتاسيوم هوموستاتيس، مش كده ولا ايه؟ بدل كل واحده بوتاسيوم تطلع لازم يدخل جوه الخليه واحده بوزيتيف. البوزيتيف اللي دايما بيتفاهم مع البوتاسيوم هو الهيدروجين. معايا؟ يعني نقص واحد منهم الاثنين يتفاهموا مع بعض. انا ادخل بوتاسيوم، اخرج بوتاسيوم قصاد دخول مين؟ الهيدروجين. الهيدروجين في الدم يقل. نقص الهيدروجين اسمه ايه؟ الكالوزيس. سهله؟ يبقى نتيجه الهايبوكاليميا يبتدي يحصل اكستشينج للهيدروجين مع البوتاسيوم انتراسيلولر. البوتاسيوم يطلع، الهيدروجين يدخل، يقل الهيدروجين في الاكسترا سيلولر فلويد يؤدي الى ميتابوليك ايه؟ الكالوزيس. يبقى البارتر سندروم
سببه defect in sodium potassium co-transporter في اليومينال ممبرين defect ascending gland نص للصوديوم والبوتاسيوم والكلورايد والكالسيوم. المانيفستيشنز بتاعته renal boosting فوليوم ديفيشن لان الفوليوم بتاع الدم بتحدده الصوديوم، هايبر كالسيوريا، هايبوكاليميا، اند ميتابوليك الكالوز. هذه الاعراض بتاعت مين البطل. استفادوا من البطل ده يا جماعه. كل حاجه كده ايه يفكروا يستفيدوا منه في ايه؟ ان نخلي الجسم يفقد صوديوم، ان ما يحصلش صوديوم ري ابزوربشن او صوديوم كلورايد ابزوربشن باي ذا اسندنج جلاند. يبقى بيزود الصوديوم اكسكريشن، ادويه تزود الصوديوم اكسكريشن. ففكروا في دواء يجي على الكوترانسبورتر ده ويقفله. ما دي دايما فكره الادويه، دواء يجي يقفل ريسبتور، دواء يجي يقفل كوترانسبورتر او ترانسبورتر. فالدواء اللي بيقفل الترانسبورتر ده اللي هو دايوريتك اسمه اللازكس. اللازكس او اسمه الفروزيمايد. اللازكس is a diuretic. يعني ايه diuretic؟ يعني causes increase urine output. طبعا اليورين هيبقى فيه ملح. طيب ما انا لو عندي مريض عنده هايبرتنشن انا محتاج اديله دايوريتك ليه؟ عشان يقلل الميه والملح، يبقى بيقلل حجم الاكسترا سيلولار فلويد، يبقى بيقلل حجم الدم، يبقى بيقلل الكارديك اوتبوت، يبقى بيقلل البلاد بريشر. شوف الفكره جت ازاي؟ فالدراج ده اسمه ايه؟ اللازكس. وعشان ما تنساش اللازكس ده بيشتغل فين؟ اللازكس اولها حرف ال، صح؟ ولوب اللوب اولها حرف ال، حتى بيسموه في الفارماكولوجي لوب دايوريتك. اسمه ايه؟ لوب دايوريتك. في عندكم جزئيه في الكتاب اسمها دايوريتكس. الدايوريتكس من ضمنها مين؟ اللازكس. يبقى اللازكس ده بيشتغل فين؟ بيشتغل فين؟ على ascending gland of the loop of head. thick part. Okay? interfere with co-transport للصوديوم والبوتاسيوم والكلورايد. اوكي؟ فبيزود لي الصوديوم كلورايد اكسكريشن، يقلل لي حجم الاكسترا سيلولار فلويد، وبالتالي كان بي يوز ان تريتمنت اوف هايبرتنشن. واضح يا جماعه؟ ده اللازكس. يبقى شوف البارتر واللازكس كأن اللازكس ده يديني سندروم زي مين؟ زي البارتر، بس ده انا بظبطه للعيان اللي عنده ارتفاع في الضغط. مشكله اللازكس ايه؟ ان هيعمل هايبوكاليميا. مش البارتر فيه هايبوكاليميا؟ هيعمل هايبوكاليميا. عشان كده اللي بياخد لازكس لازم نديله معاه بوتاسيوم لان هيحصل له هايبوكاليميا. يا اما بديله لازكس كراك راس، اديله البوتاسيوم كراس، او انصحه ياكل الاكلات اللي فيها بوتاسيوم. اكلات فيها بوتاسيوم، والريتشست بوتاسيوم سورس في الفروتس از بنانا. البنانا دي تخيل عايزه مثلا ياكل له صباعين موز مثلا في اليوم. ده بديله راس بوتاسيوم. او لو انا مش متاكد ان العيان ده ممكن يجيب الموز ومالوش مزاج فيه، اديله البوتاسيوم ايه؟ راس، اديله الراس بالبوتاسيوم. يبقى عرفنا البارتر سندروم ايه؟ تطبيقا لمين؟ للصوديوم ابزوربشن في الثيك اسندنج. خد بالك ان الاسندنج ثيك اسندنج جلاند ده is impermeable to water. impermeable to water. يعني في نهايته الفلويد اللي موجود فيه الاوزمولاريتي بتاعته تبقى اقل من الاوزمولاريتي بتاعت الدم، لان بيمتص ملح بدون ميه فيحصل دايلوشن. يحصل ايه؟ دايلوشن. معايا؟ الاوزمولاريتي بتاعت الدم كام؟ برضه من الارقام اللي انتوا لازم تقولوها كام؟ 300 ملي اوزمول بير لتر. الاوزمولاريتي في نهايه الاسندنج جلاند اوف ذا لوب بتبقى 300 ملي ايكوفالنت. ملح بيمتص كتير مفيش امتصاص للميه، فبيحصل دايلوشن. عشان كده الجزء السيجمنت بنسميه دايلوتنج سيجمنت. دايلوتنج. لو خدت عينه من الفلويد اللي موجود في نهايه اللوب بيبقى هايبو اوزموتيك بالنسبه للدم. بالنسبه للرقم بيبقى 100 ملي اوزمول بير لتر. دايلوشن جامد.
خدوا بالكم لو خدت عينه من الفلويد اللي سايب البروكسيمال تيبيول الاقيه زيه زي البلازما 300 ملي أسبوع، رغم ان في موست اوف صوديوم ريابسوربشن وموست اوف سوليوت ريابسوربشن جلوكوز وامينو اسيد، كل الحاجات اللي تبعت الصوديوم 65% من الصولت والمواد اللي مصاحبه معاه يحصل لها ابزوربشن في البروكسيمال تيبيول، ورغم ذلك الاوزمولاريتي انها 300. ده معناه ايه؟ ان الووتر ريابسوربشن قد السوليوت ريابسوربشن، بحيث ان الفلويد اللي سايب البروكسيمال تيبيول يبقى برضه ايزو اوزموتيك مع البلازما. ايزو اوزموتيك يعني الاوزمولاريتي بتاعته 300. في ارقام بقولها لكم برضه يعني حاولوا تركزوا فيها. الفلويد في نهايه البروكسيمال تيبيول از ايزو اوزموتيك. اوكي؟ at the end of the descending limb الميه بتطلع، يبقى في النهايه في التب او في نهايه اللوب يبقى الاوزمولاريتي ايه؟ هايبر اوزموتيك. وانا طالع بيطلع صوت بدون ميه يبقى دايلوتنج، يبقى في نهايه اللوب يبقى كام؟ 100 ملي اوزمول بير. خلاص؟ الرقم ده مش داخلين على الديستال تيبيول. هنقسم الديستال تيبيول برضه نصين، ايرلي ديستال تيبيول وليت ديستال تيبيول. يبقى الايرلي ديستال تيبيول بيحصل ري ابزوربشن للصوديوم in the form of sodium chloride. يبقى في عندي كول ترانسبورتر ينقل الصوديوم والكلورايد الاثنين، يبقى مش الصوديوم بوتاسيوم كلورايد كول ترانسبورتر، لا صوديوم كلورايد كول ترانسبورتر. برضه امبيرمبل للميه. النص الاولاني من الديستال تيبيول امبيرمبل للميه، يبقى برضه دي دايلوتنج سيجمنت. واضح؟ الميه بتبقى ريتيند في اللوب في الديستال تيبيول. في نهايه الايرلي بارت اوف ذا ديستال تيبيول الاوزمولاريتي بتنزل 60. الاوزمولاريتي تنزل ايه؟ الى رقم 60. يبقى كانت في نهايه البروكسيمال تيبيول كام؟ 300 ايزوزمولاريتي، نسميها ايزوزمولاريتي. في التب اوف ذا لوب هايبر اوزموتيك. معايا؟ وانا طالع في الاسندنج ليمب بيطلع ملح بدون ميه، سواء كان ثين او ثيك هايبر اوزموتيك. في نهايه الاسندنج ليمب 100 ملي اوزمول. في نهايه الايرلي بارت اوف ذا ديستال تيبيول يبقى كام؟ 60 ملي اوزمول. طيب يبقى الصوديوم كلورايد بيحصل له ايه؟ ترانسبورت في الايرلي بارت باي صوديوم كلورايد كول ترانسبورت. واضح؟ في دراج برضه هنا بيشتغل لي على الحته دي. انا بمهل لك لما تيجي تذاكر الدايريتكس او لما نيجي نناقش موضوع الدايريتكس ده بتبقى ايه؟ جت في وقتها. في دواء اسمه ثايازايدز. ثايازايد. معايا؟ الاولاني كان اسمه ايه؟ لازم ده اسمه ثايازايدز. ادويه كده بتساعد بتعمل دايريسيس. ها؟ بيشتغل على الحته دي. ما بيشتغلش على اللوب، بيشتغل على الايرلي بارت، يمنع الصوديوم كلورايد ترانسبورت. يبقى الصوديوم كلورايد بينزل في اليورين، ها؟ يبقى بس كميه الملح اللي بيحصل لها ابزوربشن هنا ايه؟ قليله. عشان كده ده يعتبر A B C D E. اقول لك مثلا نمره واحد يشتغل على انهي حته؟ نمره اثنين يشتغل على انهي جزئيه؟ عند سو اون. ها؟ واحد مثلا يقابلها مثلا نمره A مثلا، فور اكزامبل. يبقى انا عارف ان كل ده بيشتغل فين؟ يبقى اللازكس بيشتغل على اللوب. الثايازايدز بيشتغل على ايرلي بارت اوف ذا ديستال كونفليكت. في دايريتك بيشتغل على البروكسيمال كونفليكت اللي هو هيمنع لي الكربونيك انهيدريز، اللي هو بيكون لي الكربون دايوكسيد مع الميه يدي كربونيك اسيد يساعد على هيدروجين سكريشن وري ابزوربشن لمين؟ للصوديوم. يبقى يفضل الصوديوم برضه. ده كربونيك انهيدريز انهبيتورز، بنسميهم كربونيك انهيدريز انهبيتورز، وسمعتوا عليهم في الاي الجلوكوما، مش كده؟ الجلوكوما عشان نقلل الصوديوم بتاع الايه؟ وتكوين الاكواس هيومر. ها؟ ده اسمه دايموكس برضه. افتكر ان هو موجود عندكم في كتاب السبيشال سيلز. الدايموكس بيشتغل على البروكسيمال دايفيليتي، بس عيبه ان هو بيعمل اسيدوزس لان مفيش ري ابزوربشن للبايكربونات. ها؟ بيعمل ايه؟ اسيدوزس. الليد ديستال والكونكتنج بتاعته هنا بقى يبتدي يشتغل الهرمون.
اللي بينظم الصوديوم ريابسوربشن اللي هو مين الهرمون اللي بينظم الصوديوم ريابسوربشن؟ الالدوستيرون. مش كده؟ هنا بقى بيشتغل على سيل اسمها البي سيل موجوده في الديستال تيبيولو كولكتور، في الليد ديستال تيبيولو كولكتور ده، سواء كانت كورتيكال كولكتنج او ميدالري كولكتنج. السيلز اللي هيشتغل عليها الالدوستيرون اسمها ايه؟ بي سيلز برنسبل سيل. غالبيه الخلايا في الحته دي عباره عن سيل اللي بيشتغل عليها الالدوستيرون. واضح؟ الصوديوم ابزوربشن هنا برضه ليه سبيسيفيك ميكانيزم. هنا قلنا كنترول بمين؟ الالدوستيرون. كنترول بالالدوستيرون. مش كده؟ ده اللي انتوا درستوه فين؟ في الكنترول. وبيلعب بيشتغل على كام في المية؟ قد ايه الصوديوم بيوصل للديستال تيبيولو كولكتور بتاعته؟ 10%. هي الفاين ادجستمنت بقى. يعني 90% من الصوديوم هيحصل ابزوربشن اوبليجاتوري. يعني ايه اوبليجاتوري؟ يعني ايه اجباري؟ ال 10% حسب الميزان. الجسم عايز صوديوم ولا مش عايز؟ عايز يطلع الالدوستيرون يشيل. مش عايز يقل الالدوستيرون ينزل الصوديوم في اليوم. ده الايه؟ الفاين ادجستمنت. فاين تيونينج. تظبيط الفاين للصوديوم كونسنتريشن. الصوديوم ريابزوربشن هنا عند الفيزولاترال بوردر لا يختلف. صوديوم بوتاسيوم طبعا. وده يبتدي الصوديوم جوه يقل. يبتدي الصوديوم اللي هنا يدخل. اهو. وان اكستشينج مع مين؟ مع البوتاسيوم. صح الكلام؟ دي الجزئيه اللي تهمني. من خلال ايه؟ شايفين هنا ايه؟ شانلز. شوف دي الشانل بتاعت صوديوم ودي الشانل بتاعت مين؟ بوتاسيوم. الالدوستيرون بيعمل ايه؟ بيستيموليت تكوين البامب ديت. بيستيموليت البامب دي. بيستيموليت تصنيع الشانلز الصوديوم والبوتاسيوم شانلز. عشان كده لو انا جيت بدراج قفل الاكشن بتاع الالدوستيرون يبقى اسمه ايه؟ دايوريتك. ما دام الصوديوم ريابزوربشن هيتوقف هينزل في البول يحصل ناتريوريسيس، يعني بيوقف صوديوم كتير في البول يؤدي الى دايوريسيس. الصوديوم دايوريسيس والدايوريسيس اللي هتحصل دي نتيجه ان انا قفلت الاكشن بتاع الالدوستيرون. الدواء اللي يقفل الاكشن بتاع الالدوستيرون از دايوريتك اسمه الداكتور. شوف انا بعرف لك الاسامي عشان ايه؟ تحفظها بسهوله. الالدوستيرون يبقى اللي هيمنعه مين؟ او الداكتور. خدوا الحته الاولانيه وحطوا لها الداكتور. يبقى بيشتغل الداكتور على مين؟ على ال 10% اللي في الديستال تيبيولو كولكتور ده. على مين من السيلز؟ البرنسبل سيلز. بيوقف عمل الالدوستيرون. يبقى دايوريتك. يبقى شوف النهارده بنطلع من المحاضره بمعظم الدايوريتكس. على البروكسيمال تيبيول كربونيك انهيدريز ودايموكس. على اللوب اللازكس. على الايه اللي بعده ذا ديستال تيبيول الثايازايد تي اتش اي. على الليت بارت اوف ديستال تيبيول عند كولكتنج داكت البرنسبل سيلز اللي بيشتغل عليهم الالدوستيرون الداكتور. معايا؟ يبقى دول عباره عن ايه؟ يعني النهارده برضه وانت بتقرا كده هات الجزئيه بتاعت في نهايه الصوره الابزوربشن كده هتلاقي دايوريتكس. معظمها الاسامي اللي انا قلت لك عليها. في اذر دايوريتكس هنعرفها بعدين. يبقى ده الابزوربشن في الديستال تيبيول بارت كولكتنج داكت. ريجريشن اوف صوديوم ابزوربشن نخليه ان شاء الله للمحاضره.